الو. يمكن شالوه. ولك الو. تتهنى فيه ان شاء الله. الو. ولك الو. 44 وحق هذا. اريد التعب، بس ليش جايبه صورتك؟ الو. ولك الو. صوروني صوروني، راح افتح الفيديو. الو. ولك الو. اكيد اكيد راح. ما بيأثر بعدين. يلا رحومة افتحي. ان شاء الله الف الف مبروك. يوم تسالني عنك. حبيبي رحومه. شوف الفرق. لا بس لحظه، من صديقك؟ شنو الاختلاف يا مصطفى؟ يا عشة حلو بجنن. شكرا شكرا. الف عافية. خليه حتى. ان شاء الله، شكرا لك. الهدايا. كيف الفرق؟ شفت الفرق؟ كل من يجيب لي يشبهه. لا هلا شيخة هلا. لا كل شيء ولا هلا. رح يبكيها هلا. لا يا يبكيني. انا اردت مقلبي مقلب. هو دائما يسوي لي الرد المرتده، ما ادري شنو. العافيه، نسيب هذا ان شاء الله. حياتي يا عمري، جايتكم كل الأعراس. ربي يخليك اخويا، والله العظيم لا فرحت مني شفتك، ربي يخليك اخويا ان شاء الله. بعدين اصور. اكيد اكيد ان شاء الله، اكيد انت باقي. خاف نجيب عيبلانه ونجيب. اكيد اكيد. الله يعطيك السلامه، الله يعطيك. ولولو العربية وهناء. هناء say hi. بالقوه قاعد مصور. طلق والله. والله ما بس قاعد مصور. وين وين؟ حبها ولا نومها، حبها ولا حبها ولا. طبعا كله عم يطلب مني سناب مع رحمة المخلوقة، خطبتها ومشغولة، يعني دوبنا هلا صرنا منا ثانيتين. يوم نزفكم انت ولولو نقعدكم على ذاك الكرسي، تمام؟ بس قل لي منو البنيه ومنو الولد؟ البنيه ما والله على هالقطعه انا بنية. اشتم بيها بسكون واللون داريها جبنا لك لولو. صيحك محمود، محمود مو جاي صيحك البنيه. حبها ولا تخاف من امها، حبها ولا تخاف من امها، حبها ولا. حبايبي، أنا بدي أتقدم لمحمود للزواج، بس ساعدوني شو أقول. حتى لو تتقدمي للموت هم موافق، تقدم علي انت بس تقدمي. صوت الجيش. محمود، أنا من أول ما شفتك حبيتك وحسيت إنه أنت الشخص المناسب إنه أنا كفي حياتي معه، لهيك بدي أقول لك إنه شو رأيك نتجوز؟ نعم. انت الصراحة احنا كان بيناتنا بس نظرات، يعني اعطي فرصة لنفسك انه تتعرفي علي. لا ما اقبل، ما اقبل، لا لا لا، ما اقبل، لا، لا. يعني صراحة انا لازم اخذ رايي وراي اهلي. ورود. لازم اخذ راي اهلي بالبدايه، وحتى لو ما قبلوا اهلي انا قابل، حتى لو اطفر وياك وين ما تريدين، خلاص ساعتك قشرة. حبايب نفتح ال double. كفي. خلص، خلصنا. شو بسرعه، شنو جاي تزوجين جريدي؟ شنو السالفة؟ قلت لك انه هيدي خلص. أنا من العراق وعايشة بدبي، أنت من وين؟ أنا شو اسمه هم عراقي، بس شو اسمه بس مقيم يعني برا، قاعد بالطرمة. وين؟ بالطرمة، بالمطبخ، برا البيت. ها، عبالي دولة. هي دولة، دولة طرمة اسمها. شو اسمك؟ جبار، يدلعوني حسحس. عاشت الأسامي. انت قلبك. كيف؟ انت قد عمرك؟ شنو هاي نحكي سوا؟ أنا عمري 20 سنة، وأنت؟ 27. مرتبطة؟ لا. أنا هم. بعد لا تطبين للمطبخ. ليش؟ قمت اقار عليك من عيون الطباخ. ايش معنى من عيون الطباخ يعني؟ لان عيونه كبار ودائما حاط عينه على الثلاجة. شنو قصدك؟ يعني قصدي يعني لا تطبين المطبخ. يعني قصدك عن الثلاجة؟ لا لا، يعني هو يعني اذا على الثلاجة يدحق عليك، ما يدحق. زين، عادي أدلعك حسو؟ نعم. يصير أدلعك حسو؟ عادي، بسرعة نحضر النوم. ليش تنحضر؟ من وين حضرت؟ لا لا، ما شاء الله عليك، صدقين انا اول ما شفتك حسيت انه انا اعرفك من زمان. ليش؟ ما حسيت هيك، يعني حسيت انه انا كنت اعرفك، انه شايفك، بس وين ما افعل ادري بصراحة. انا كنت احلم ببنيه دائما تجيني بالحلم، راكبه على حمار، الحمار مقلم، يعني حتى عندي صورته، تخيلي، يعني هيك راسمها مخيلتي، هذا شكل الحمار بصراحة اللي هي تصعد علي. فيعني حسيت انه انا شايف الحمار، انت قصدي يعني بالحلم وانت صاعده علي قايدته من رقبته وهو يمشي، فيعني حسيت اكو رابط مشترك بيناتنا اللي هو الحمار. ف يعني شنو رايك؟ شنو رايك بالمستقبل؟ يعني هو صديقك؟ ها؟ هو صديقك؟ من هو؟ الحمار. احتمال يكون حبيبي. انت وين عايش؟ كنت عايش ببيتنا وكنت عايش برا، بس بالايام الجاية يعني اعتقد انه راح اعيش بقلبك. بقلبك. ليش يعني تعتقد؟ يعني حسيت هيك مجرد احساس. لا لا تحس هذا الاحساس، اني قلبي ما انطي لاي واحد. قلب مو قندره، فدوى قلبك. اي، لهذا السبب ما انطي لاي واحد. لو قندرة انطي، بس لين قلب ما انطي. تدرين انا لما شفتك وشفت ذرعانك حسيت بيك شغله ان انت تعرف تخبزين. اي، انا قوية بالخبز واعرف اسوي كرواسون و... ها؟ من وين تسوين؟ اعرف اسوي توست. من هم ذولا؟ عادي اوديك للصالون، ذني كلهن تسويهن، تدللي، انا عندي اصلا صالون. ها؟ انا عندي صالون، اخليهم يسووا لك كرواروس، ما ادري شو اسمه هذا الوجهيك، ويسووا لك توريست، ما ادري شنو، كل شيء يسووا لك. هذا اكل. ها؟ اكل هذا توست وكرواسون.